اقسم بالله غير تكذب وتخرط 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 وتخرط. هيا السلام عليكم زاكو، انت الله اللي في روحكم خاوتي العزاز، وصحة سحوركم وجمعة مباركة، وربي يعفو على الشعب الجزائري وكل. امين. درتهم كاع، انا كنت ندير كلش، كانوا يعيطوا لي الوحش، بصح ما ناكلش 30 حبه. هو صاد الوحش. اسمع اسمع، ما ناكل 33 حبه، تكذب انت، ما كاش كاع منها. خوتي اللي راكم هنا، اللي راه بعيد يقعد بعيد نهار العيد، خطوكم. اللي راه محبس غير يكمل فيها، puisque manque تاع حبه ولا manque تاع 30 حبه، انت عند manque. الله يحفظ لك ذاك الفم مختار، الله غالب الشعب راه 500000. مليون شحال؟ 500000، 500000. 500000. كيف حبت كيف دقيقه، كيفاش اللي ياكل 10 حبات يصرف كل يوم 500000؟ يعمروا الناس، تعمر مليون و500 في النهار، مالك ياكل 500 الف تاع صاروخ، وراه الشوابس وراه الايزم وراه دخانها وراه زطلتها، راك حاسبها زعاقه. انا نهضر معاك موضوع تاع بصح، ماشي زعما زعاقه. ايه. أنا معليش، دقيقة دقيقه، باش يجيبهم؟ حاب تهبلني انت، باش يجيبهم؟ اسمعني زكي، كي تكون في دوك كي تكون في ديك الحالة الدراهم يجيو من عندهم. استغفر الله، الله يحفظ ويستر، لا يبلي ويقدر. الدراهم يجوا، وكان ما تستعمل والو ما يجي والو، كي تكون تستعمل يجوك. هذا يعطيك فهد الهضرة تاع جايز، هضر لي يا حبيبي حبيبي حبيبي. لا، راني نهضر لك، راني فهد. نهضر. فهد فهد، قال لك يديروا 80000. كاين اللي يدير 80، كاين اللي يدير 60، ça dépend كل واحد. يا فهد يا فهد يا فهد. وا. حبيبي، عم يقول لك يدير 80000 صاروخ. خاوتي احكوا لي، معليش، احكوا لي في ال centre، Alger، مديه، بومرداس، كذا، شحال يدير صاروخ؟ شحال يدير الحبة؟ 60، 70، 50، ça dépend كي يتكرز، des fois يكون كاين، des fois ما كانش. كيف الشباب من يجيب 500000؟ يجيبوا ولا لا يجيبوا، نقسم لك بالله لا يجيبوا، نقسم بربي لا يجيبوا. هذه انا شوف شوف، انا تبالي نعاودوا نتكالماو فهد، نعاودوا نهبطوا النسبة تاع 10 حبات، تاع رديت 70% باللي كاع ياكلوا 10 حبات. لا بصح فهمني، مانيش نقول لك 10، فهمني، مانيش نقول لك 10 كل يوم، بصح لو كان عندهم الطاق وكان عندهم الدراهم ياكلوا كل يوم 10، نعرفهم غاية لاباس. ما يقدرش اللي يفوت يوالف هذيك la dose، ما يقدرش يهبط عليها فهد، ما يقدرش. اي يوصل ل 30 اللي كليتها انايا. خطره ولا 30 30 30؟ كانت عندي، كنت ناكل ما بين 20 30، des fois نهبل ناكل ما بين 20 30 في ال week-end هكا، في ال week-end خميس خميس كنت بدا نضرب بزاف، normal. بزاف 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 بزاف. شو انا فاهمك من زكي يجيب والله بكل شفافية زكي، نتاوعنا إيه؟ التعمار تاعهم على حساب راسهم، لكن الجيب معمر والله لا يضربوا 70 ويشموا رطل ويكموا كتامه. هكذا وقتاش يصرى ال overdose؟ صاروخ ما فيش overdose. كاين اللي صار overdose، يطردق لك لداخل في مصارينك، كيما اختنا مسكينه وحده ماتت في التيك توك، ربي يرحمها، صاي ما نهضروش، راكم عارفينها شكون. ما تسميش، معليش. ما سميش، هضر ما عندهاش بزاف. صاروخ فيه overdose؟ صاروخ فيه overdose؟ الى 10 ما يديروكش overdose، وشنو اللي يديروك overdose؟ ما فهمتش. 5 10، قلت لك زكي هذه ما جاتش من النهار الاول ضرب 10. انت قلت لي بحث عن النشوة اللي كان بحث عليها في النهار الاول، الاولى ياكل حبه، عاود 3 jours ياكل زوج، سيمانه ياكل ثلاثة، سيمانتين ياكل ربعه، وغير بشوية راهم يكتبوا في اسماء، ما يكتبوش من بعد أسماء. من بعد كي يلحق هذاك ال range، كي يلحق هذاك ال range ما يقدرش يهبط، ما يقدرش يهبط عليه فهد. ها. فهد. واو. فهد. واو. كي يلحق لهذاك زعما المعدل تاع ياكل 10، واو. المتعاطي اللي يلحق ياكل 10 ما يقدرش يهبط تحت 10، يكمل في هذيك la dose ويزيد. لا، يهدر يهبط تحت 10 ويعرف كي يجيريها، des fois يزيد معاها نص غب... نص تاع حمراء. المهم انا اللي نهضر لك ماشي زعما تاع دراما وعاطفة، ومن نحكي لك تاع الواقع شكاين. الله يرحمها، ربي يرحمها. الواقع، اذا الواقع غير بالرحمة إذا دير الواقع حاجة في حياتك، قول الله يرحمها، سيرام يدعو لها، قول الله يرحمها، الله يرحمها. عندها بزاف مسكينه من يا فهد خليني نهضر، شحال تحب الشعبوية فهد. لا مسكينه ما عندهاش بزاف، هذيك كنا إيه خلاص. كنعرفوها. ترحم انت وتقول لي انا نلعبوا فهد، إيه انت ما تجبدش المخلوقه كاع، خليني نهضر. نسيت، انت قلت لي ما شكون اللي ما كاينش اللي بسيروه. المهم فهد، انا بالنسبة لي اذا كاين عباد ولا تقول اغلب الناس اللي ياكلوا صاروخ ياكل 10 حبات في النهار، حبيبي شغل يجب انقاذ هؤلاء الشباب، شغل. شغل هذا راهو اكثر من عبد تاع العفسة هذه، راهو خلاص. شغل بزاف الا ياكل حق انسان ياكل 10 حبات، شغل ما عندوش، ماهوش سيد نفسه خلاص. شغل واش بقى له الانسان هذا؟ عطيتك 10 حبات انا غير في السيرو، كاين اللي ياكل 10 حبات في الحلوى. تخيل 10 حبات في الحلوى. عندي واحد صاحبي كان كلم معنا 10، خرج من البالكون بغى يروح يشري الدخان وحس بها باب. زعما زي أنا كان كاع حاك تاع بصح. واش قلت لي فهد؟ زعما تاع بصح راك مخلوع ولا ما على بالكش كاع؟ اقسم بالله غير صح راني مخلوع بزاف. هذه تاع 10 حبات خلعتني. وش بيك حبيبي؟ خلعتني تاع 10 حبات بزاف. 10 حبات انسان يلحق ياكل 10 حبات، 5 بزاف، 5 6 بزاف، 10 حبات. انا داير في بالي ياكل حبه 2 3، راوي يجوز ب 10. مانيش عارف، ما على باليش. طلع من les commentaires كش واحد غير تشوفه بغى يهضر شكله عاود هو اسمع من عند الناس. يعني نكذب عليك انا، على بالك 10 بزاف تاع 10. اسمح لي، هذا طبيب نطلعو طبيب bien sûr، لازم يكون معنا طبيب malgré ما يصلح لوالو، ما فادني والو عماد. صح. 10 حبات 300 normal. بزاف يا خو بزاف. انا صح راني مصدوم اقسم بالله يا خوتي. انا ما كانوش يغيظوني العباد اللي يتعاطاو. لا انا يغيظوني. ياكل 10 حبات انا يغيظني. انا حليت التيك توك كي خرجت من مكافحة الادمان، كي صفاو لي الدم تاعي باش وليدنا. انا بزاف الحمد لله بزاف تاع الناس ديتهم لل centre داواو في البلاد هنايا الحمد لله، زعما الحمد لله يا ربي. حليت تيك توك انا على جاد الحاجة، بعد عاد ندير كواعد هكا تاع اسبانيا منهم. انا حليت الاولى على الادمان غبرة سوا 2022. السلام عليكم. 10 دوك انا مانيش عايش في المجتمع. لا انت ماكش تما، ماكش تما. 10 هادو من الناس لازم نمدوا لهم يدنا على بالو. هذا وين على بالك بلي لازم نمدوا لهم يدينا؟ رانا 10 هادو من الناس. الشبيبة ضاعت. كان غير جات في السير وغبره راهي كلات كاع الناس في بلاد وفي اوروبا في البلاد. والله غير خاوتي شر البلية ما يضحكوش، والمصيبة قد ما تكون كبيرة تضحك. 10. نيسو مرحبا حبيبي. السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ لاباس حبيبي. صحوركم ça va خاوتي bien؟ والله نحمد الله. الحمد لله. الشيخ زاكي واش هو يهدر كاع كاينه منها وعفسه بزاف normal. بزاف normal. طمأن ساعة طمأن قلبي. واش هو الواقع لو صاري في l'Algérie بزاف normal par rapport les drogues ديال اللي هم يدوروا من الناس ما صاروخ هذا ولا يبان شغل عفسه normal. انت نيسو انت تعاطيت؟ انا الحمد لله دوكا حبست وجزت عليها مع وليد حومتك واحد اللي تساوي بلا ما نذكروا الاسم، كنا نشرو باطا نقسموها على زوج، 30 حبه 30 حبه. تشرب باطا كل يوم؟ كل يوم période. كيفاش كل يوم؟ كيف كل يوم؟ دقيقة دقيقه، وشنو شحال كنت تاكل في النهار؟ 30 حبه. انا صح حشم. نعطيك اسم تاع وليد حومتك هو يهدر لك، يسكن في la ville تاع سهوله. ساعة زكي غادي نعطيك واحد المثال صغير باش تفهم. كاين ناس بزاف مقطعين رواحهم في يديهم وكاع. ايه. هذاك ضرب بزاف حمراء وبزاف صاروخ تاع ما على بالاش هو وين راه، وجا واحد الحمراء دوكا ما كاش، الحمراء دوكا ما كاش. كاين الحمراء، كاين الحمراء. ماشي كيما لا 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 لا، ما ماشي بكثرة، ماشي بكثرة. بصح نيسو نسقسيك حبيبي. oui. شحال بديت؟ كيفاش احكي لي كيفاش بديت الادمان تاعك؟ شحال بديت في الاول؟ bon بديت بحبه زوج من النار لا بالعقل حتى لقيت روحي في هذيك la dose. بصح اسمح لي نقول لك عفسه ثاني، كل واحد ودمه. انا هادي صاروخ كنت لحقها 30 حبه، بصح زدت لها كنت تعطيني كارو شغل تشوفني بنادم واحد اخر، ما قدرتش نزيد فوق كارو. بصح انت تشرب الشراب بزاف؟ لا لا لا، صاروخ بك شرب قاطعني الحمد لله. خاص اللي يشربوا الشراب ما يكموش زطله، ولا يكموش زطله ما يشربوش الشراب. ما نشرب نزيد. واه زعما يبيت نقول لك زعما اللي كاينه هاد العفسة، كاين بزاف عباد هكا. واه اللي يشرب الشراب ما يقدرش. الحمد لله دخلت ال centre يا اخو. نسقسيك عفسه نيسو. قول. ما كيفاش تلحق 30 حبه؟ راني حاب نفهم. صار 30 حبه لحقوا يا اخو، 7 حبات ما يديروا لك والو، 8 حبات ما تدوش تولي تحوس، تولي تحوس على خلويت حبه الاولى اللي بديت بها هذيك. تلقى روحك طلع في 10 حبات، بعد ما 10 حبات ما كان والو، 15 حبه، 15، 20، 20، تلقى روحك 30. قسمهم لي 30 هادو، ما قسمهم لي كيفاش كنت تعطاهم. 10 في خطره. 10 fois 3. 10 direct. كيف 10 direct هكذا؟ 10 direct و 10 direct. اسكت فهد فهد، احنا ربحنا كلعيبه. والله لا، 10 direct والله هذه. كنت بخرجوا بينا على ماتريكس هذا. نقول لك عفسه، شفت والله ماشي احسن نحلفوا فيها دوكا، ربي الحمد لله عفا واه بين عليا حلفوا فيها. كل واحد كي تشوف كي يكون حاليا صباح 10 حبات لازم يكونوا في table de nuit يا اخي. دقيقة دقيقه، 10 10 زعما ديرهم كم شو 10 هكذا؟ direct هكا هو direct. راه نشربها. ولا في الماء طبعهم في ضربه. ولا في الماء، تحلهم كاع في الماء. انا نشربهم بالماء، كان يديرهم في الماء، بصح انا 5 حبات نشرب وخمسة الاخرين نشرب. واه كيما هكا normal normal. انا ما عرفتش واش نهضر. ساعات زاكو، ساعات نزيدك حاجه. شوف زاكو عندك كانوا يدنا في les drogues dures يا اخو، تشوف seringue. أخو، كيفاش ما تصراش؟ لا. كيفاه؟ كيفاه؟ شفت عباد الله يعفو علينا. غير شو تشوفهم يا اخو ب les drogues dures يا اخو، سيبيتاكس هادي وتوتنا يا اخو، ب les seringues في رقبتهم، تولي تقول 30 حبه هادي الحمد لله يا اخي. وربي يعفو على كل واحد يا اخي. وما ننساش كش بنادم يسيها يا اخي، اقسم بالله. انا تبالي انسان اللي يلحق المرحلة هذه ما يقدرش يحبس وحده انيس. انا على بالك دوك كش حبست، لحقت من بعد بديت نقص في الريجيم، نقول لحقت حتى كاش 12 ولا 13 حبه هكذا، ما دخلت centre في حيدره يا اخي. يا سيد كي نقص ولا يضرب 12 ما 10 والو. بعد انا عطاني طبيب دواء تاعي، traitement تاعي نحبس به، دوكا الحمد لله حبس traitement، حبس كلش، راني الحمد لله. وطريق ربي تانيك لازم باش تحبس خو. ايه حبيبي نسقسيك معليش، الباطا شحال دير؟ باطا كنا نشروها 27 هكاك. شنو 27؟ 2 ملايين و700. كيفاش انت كيفاش كنت تجيب 2 ملايين و700؟ نقولوا انت تشروها انت وصاحبك. اه. راك تقول كل يوم. والحمد لله، شوف jamais درني طلع حرام، بصح شغل تلحق دير عفايس ما كيما قال لكش ما تجيبهم بلا مزيتك. ساعات عندك زاكو، غادي نعطيك مثال تاع هذه. قريت واحد ال commentaire ضحكني، دقيقة حبيبي، دقيقة دقيقه، اسمح لي. قولي. 27 قسمه زوج شحال خوتي؟ ما انا 13. من الرياضيات حفظكم شحال؟ 13 et demi. 13 et demi. دقيقه، 13 et demi، كنت تحط 13 et demi كل يوم؟ كل يوم. مش منين تجيب 13 et demi كل يوم؟ زاكي غادي نعطيك مثال صغير، غادي نعطيك مثال صغير باش درنا. كي يجي داير. ديالو. خطره كانت عندي بابيون زكي في l'Algérie، انا واحد صاحبي كانت عندنا papillon Clio 3، بينا نبيعوها باش نشرو campus. بابيون؟ papillon Clio 3 عيطوا لها campus. اسمها فراشه، Clio فراشه. هو بابيون. ما كان حتى واحد يقولها بابيون، روح. لا، حنا في وهران نقولها بابيون، حنا تاع الغرب نقولوا بابيون. اه OK، روح. واه هذيك بعناها نعقلها 85 مليون. إيه؟ حطينا هذيك 85 مليون في الدار. السيد هذاك تاع campus وحنا شفنا عندها campus، لقينا فيها problème في الموتور. تما قعدنا ما شريتوهاش، قعدوا دراهم في الدار. قعدوا دراهم في الدار 10 ايام، كلينا 25 مليون كل يوم، عندنا 2 مليون و500 تاع صاروخ وزطله ودخان ومهم وال TNT وهاد الشكيل هذا بك هذه زعما التالية كاع بلا. نيسو نسقسيك عفسه معليش. نعم. بما انه انت فتحت لنا قلبك حبيبي، نسقسيك بعض الاسئلة. في الدار كانوا متحلبين لك باللي تاكل صاروخ؟ bon يا ما تلي تحلبولي تماك اللي دخلت لل centre. اسمح لي، دوك انت هاد العفسة كنت تشري لهم الايزم ولا تشري الاخر؟ لا لا. اسمح لي، انا هذيك تاع الايزم وهذه ما خاطر ما نحبش نحرق روحي يا اخي. واش كي كنا 30 حبه. مانيش نزيد لك ما شغل انا وانا والله زاكي شوف كي تشوفني صاحي وتشوفني ما 30 حبه هذيك في وجهي كيف كيف. كي c'est-à-dire ثم ما تقولش كاع هذا الماكل من نروح نخدم يا خوها قداس مش ما ديهاش فيها قاعد بنادم. اوه على باليش انا ما قلتليش ما كنتش باش كنت تطلعوا الصاروخ تاعك، باش كنت تطلعوا؟ دخان، عندي غير دخان انا. خاصة ما يسطلش، ما يزمو كاع ما كان لا يشربها، ما يسطلش. صحيت ما ساقاش هذه زمان. ما يسطلش هو. شحال كنت كيف paquet في نهار؟ paquet ونص هكاك زوج. جوع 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 جوعك بس. جوع الماكلة اللي تاكل بلا حساب. ايه وما كي تحلبوا لك الدار هاد العفسة اللي شجعتك باش تدخل ال centre ولا كيفاش؟ تحرق ما شو واحد يكون وليد فاميليا ثاني مش تحرق مع داركم خلاص يولي روحك ما تشوفهاش في المرايا جاي c'est bon سما شغل. نسيك عفسه. المدمن oui. المدمن، مانيش نحكي على العرايه، مانيش نحكي على العريان. صحيح. نحكي لك على المدمن. ربي ان صح القول المدمن الطبيعي. يا المدمن الطبيعي est-ce que دائما عنده رغبة باش يحبس؟ طبيعي يا خويا، à part واحد يا خويا اللي ما عندوش ضمير يقول لك مانيش حاب نحبس. المدمن الطبيعي دائما حاب يحبس دائما. حاب يحبس، وهذاك انا نعرف عباد كما قال لك تلقاه مقطع لحمه منا ماشي غير كيما ما لبسش هويده كان يكره طريق له فيها، راك شايف قالوا شغل سي يحبس ما قدس يحبس ولي دار في روحو منا ما يجوز عليه واحد ما jamais عمر ما على بالوش كاش كاين يقول لك هذا عريان، هو ما على بالوش le cas هذاك البنادم كيفاش راهو شايف واش هو حس من الداخل كيفاش راهو شو يجوز. سما دوكا انا وقفوا معايا دارنا الحمد لله يا اخو باتوني لل centre سوريا دراهم منا سلك. شحال في عمرك دوكا انيس؟ parce que في الاول بنت لي كبير دوكا نشوف لي صغير. شحال؟ 30. 30 دوكا، الله يبارك. كان واحد النقطة شابة زكي، كان واحد النقطة شابة نقولها، راك تشوف هذا السيد هذا وقفوا مع دارهم، هذا وقفوا مع دارهم، بصح كاين شي والدين كي يتحلبوا لولادهم يزيدوا يديروا له ضغوطات ويزيدوا يقيسوه برا، كي يقيسوك برا تزيد تضيع تما ضيعه على بالك شي ولا صاي هذاك وين ما كانش الطريق ما كانش ما تزيدش تحبس كاع هذاك شغل دارهم حبسوا وقفوا معاه. كاين اللي دارهم يزيدوا يديروا له هذيك تاع نتايا وشفيت فينا الناس والناس ومني قلت لك بالناس، راك فاهمني؟ اي تلقى روحك رايح في بوطي، تلقى روحك رايح négatif ماشي منها. راك فاهمني؟ تولي des صوالح vraiment ما كاش كاع شاب، ماشي كاع شابين. تما 30 حبه 30 حبه 30 حبه ماشي overdose. كل واحد ودمه يا اخو، انا دوكا كنت كيف زوج كوارا بالك روح overdose، بس 30 حبه كتبان لي normal كاشيات تما دم. مدة شحال كنت تاكل 30 حبة انيس؟ مدة شحال؟ شحال شهريات وانا ناكل 30 حبه. ايه. ولك شهر ونص هكا. ماشي حاجة. لا بصح كي تحسب كنت في العاشر يعني كنت 15. ماشي حاجة هذه زكي، قاعد نعطيك 30 حبه عباك كي تولي دير. يعني نقولوا بلي شهر ونص، شهر ونص. شهر ونص هو ياكل 30 تاع 300. اسمح لي. تما كان ياكل 30,000 مليغرام تاع بريغابالين في النهار. صحيح. نهار 30,000 صح. يعني بحبه يا خويا كلها سمانه خلاص يولي مدمن. لو كان حبه à jour سمانه تولي مدمن. وخلينا من les drogues ديال هذوك ما نحكوش. والله ربي يعفو علينا كاع صح. ربي يعفو على كل واحد يا خو مبلي وانا في رمضان كما يقول لك واحد يدير لي عليه يا خو، هذه هي السبه يا اخي. كيفاش تاع رمضان هذه السبه؟ كيفاش حبيت تقول؟ تما واحد لا مبلي دوك انا في رمضان يا اخو عنده من الصبح حتى المغرب. انا هذه النظرية غير مقتنع بها نيسو. اللي حاب يحبس حبس. زاكو عبا كيفاه رمضان الله يبارك ما شاء الله، ربي يطيح واحد البركة، ربي يطيح البركة في رمضان. ولا غادي تحبس في رمضان. ربي يطيح واحد البركة في رمضان ومن بعد غير يجي نهار تالي يطلقوا شياطين الانس مع شياطين الجن، تخرج برا تعجبك يطلقوا لك غنية، هذيك غنية تلعب لك على الوطن الحساس، صحابك الطيروا ايام لا نهاية، صباح الشعب الله يحفظك صلاة العيد وانت طاير من راسك. انا عندك 3 سنين زاكي وانا يحق رمضان. 3 سنين وانت متوقف ياك؟ دوكا يعني عام ونص انا متوقف، اسمع كي كنت ناكل دابا 3 سنين كون يلحق رمضان نقول هذا رمضان نحبس كاع كيما يكون الحال. في رمضان حبه ما نحطها في فمي، يلحق العيد نعاود نولي نقول حبه تاع العيد خلاص نلقى روحي ولي. السلام عليكم زاكو، والصحة سحوركم خاوتي العزاز. رايح. السلام ورحمة الله، شنفاره لاباس بيبي؟ واش راكم خاوتي، ça va bien؟ ولا غير الحمد لله. لاباس الحمد لله. الحمد لله. والله غير جيت نجاوب هذا بكري ياكل 30 حبه. انا. وين انت صاحبي؟ شكون اللي قال لي ياكل 30 حبه؟ يرحم والديك. انا ناكل 30. انا. ما عليناش، تاكل 30 حبه، تاكل نص صباطه 300. خلاص. نص boîte 300. تاكل نص صباطه 300. واه. إذا انت وش هو غريندايزر؟ جونجر. انا غادي نهضروا غير نيشان، غادي نهضر جونجر. دقيقة. اسمع لي، كنا نهضر معاك دقيقه. خليني نهضر معاك دقيقة دقيقه. ما فيها حتى. خليه يكمل. خلينا نهضر فات زوج كلمات. فات دقيقه، خلي السيد يكمل وما رد له. voilà، على بالك باللي 30 حبه 300، 300 في باطا فيها 60، تاكل 30 حبه، اضرب 30. خويا صلي على النبي، رانا في يا رمضان. فهد خليه يكمل، يا فهد راح ندير لك mute، خليه يكمل. راهو يهضر بلسان الشعب، الشعب كانوا يطرد تقول تحتك. يا ولدي يا ولدي، خليني نهضر معاك. حنا انا ولد كاحياء الشعبيه، انا ولد احياء الشعبيه، عايش في ال domaine هذا معاهم، الحمد لله. عفى الله عما سلف، عفى الله عما سلف، راك فاهمني؟ كنت نديبلاسي نخرج déplacement هكذا، والله نهار دخل الصاروخ، فهمت؟ déplacement نحكموا الطرق نروحوا نتفرجوا البالو منا، كي ناكلوا ثلاث حبات 300، راك فاهمني؟ في ذاك الوقت 300 عيني كيتقرفوا. كاين اللي ياكل خمس حبات 300 وياكل معاهم زوج حبات ترامادول، تحسوا هذاك عيني كيتقرفوا. اسمع، تحسوا عنده tirage رش ويتيري بيه. على بالك بلي وشي هو 330 حبه 300. خويا اللي انا شفت اللي يكذب وريت اللي يكذب، بصح بومبا كيما هذه يا خويا في شهر رمضان راه يعاقبك عليها سيدي ربي. اسمعني خويا الشفاره، غادي نهضروا دقيقه، غادي نهضروا. يا ولدي راه كاين كذبه، خليني نكمل لك. نيسو خلينا، صاي خويا راك هدرت، غادي نهضروا حاجة شابه. هو قمر وانت تقول لي. خويا الشفاره، اسمعني. الهلال. اسمعني شفاره، انت تسكن في l'Algérie، تسكن في l'Algérie. نيسو ها اسكت خويا، خلينا نهضر معاه direct، انا نقطع معاه direct الهضره. تسكن في l'Algérie. اسمع اسمع، نعطيك زوج كلمات ونهبط. اسمعني، لا ماشي تعطيني. معليش معليش، زاكو العزيز الغالي، زاكو العزيز الغالي، ما كملش كلامي. انا سكت شنفاره، اسمعني. والله غير بقات لي كلمة برك. انا حبست. انا نهضر. شحال يصرف في النهار 30 حبه؟ شحال يصرف في النهار هذا الانسان؟ يا خليني. يا شنفاره راح يجاوبك. راني ساكت. شنفاره راح يجاوبك، راح يجاوبك. خلينا من الصريف، خلينا من كاع الصوالح. تسكن في l'Algérie، نتلاقوا نديروا، قول لي شحال نتخاطروا دراهم، جينا كل حداك زوج مشايط اللي هما 30 حبه وكملت الهضره. انت تاكل ثلاثة طير بزاف. السلام عليكم. انا في live. انا عطية لي طبيب، عطية لي طبيب، عندي l'ordonnance، عطية لي طبيب، انا عطية لي طبيب. حتى ولو ما نستخفش. زعما هو راه يقول لي منا ومن الهيتا، لاخاطش الناس راهي مبليه، الناس راهي مبليه. هو قال لك الناس راهي مبليه، قال لك بزاف 30، ما قالكش الناس ماهيش مبليه يا حبيبي. بزاف 30 هو بانت له، نقعدوا غير نطلعوا غادي تقادروا. كان عندي صحابي. السيد وليد سيد يعرف ال milieu، ما سيد ماشي زعما دكتور لا والو. الناس تاكل بواطه، نعرف الناس ياكلوا بواطه 30 حبه كاع ما تبان. ثاني لحقنا للباطه شنفاره، لحقنا للباطه شنفاره. فيها 60 بواطه. تفكرت واحد الغنية تاع بكريه، وهذه كذبه باينه، هاي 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 قولي الحق والموت كاينه، هاي هاي هاي. شكون يشفى الغنية هذيك تاع السكيتش؟ يا ولدي اسمع. ماشي هذا. اه والله غير زوج كلمات الاخيرين، الله يبقي عليك ستر. على بالك نص باطا 300، فهمني؟ على الاقل تكون ب 1500,000، 15، 1500,000. problème في الدراهم. خليني نكمل هضرتي خويا العزيز. حنا عندنا 15 اورو اورو. زاكو سكت والله يحفظك بالتليكوم. انت ما سمعتلوش كي كان يهدر شنفاره، ما سمعتلوش. سمعت كلش. 1500,000 عنده يوميا، يوميا 1500 بلا مصروف جيبو والشمه والدخان. غادي نرسل لواحد هذا اللي قال لك حياة بدون ادمان، غادي نرسل له وكان يطلع هذا غادي تسمع صوالح كاع jamais سمعتهم في حياتك. او معايا ومعانا وداير demande حياة بدون ادمان. هي طلعت، شو طلع غادي يهضر لك داير كاع ما كانش هذا الشنفار. ما شكيتش شنفار يخليه يهضر، ما شكيتش. ولا ما مختار. السلام عليكم. السلام فهد، السلام عليكم. قال لك بلي impossible تاكل 30 حبه تاع صاروخ، فما بلي الناس كان ليها بواطه ودير غرفيه تاع روش مع صاروخ مع كيتين مع ترامادول، فاهمه بلي ما فاهمه بلي الناس راهي واصله، فاهمه حمبوك. هو ما شافهاش فهد، راك فاهم. قال لك تاكل ثلاثة حبات صاروخ تموت، هذا قال لك عينيك خرجوا. هو فاهمه بلي الشعب، فاهمه بلي الشباب راه ضايع، فاهمه الشباب راه ضايع. السلام عليكم، هي الاولى. السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. واش راك زاكو بالمريقله؟ وعليكم السلام ورحمه. تحياتنا ادمان. ربي يحفظك شنفاره خويا نيزو. عماد. العزيز الغالي. صحيح. هي الدواء هذا فهد، كي تكون تاكل حبه كل يوم ما تولي دير لك والو، après 10 ايام، زوج، 20 يوم، عام تولي تضرب مشطه، عامين تولي تضرب الجمشاطي عادي. تما قد ما يكون ال salaire تاعك طالع وقد ما تكون المنطقة اللي عايش فيها، اكد على المنطقه، puisque ورقله، تبسه، تمنراست، هنايا الدواء طايح 20 mille، 20 mille حبه. تما يبدا كي يتعلم بخمس حبات، 100,000 ما تهلكاش. انيس عايش في، انيس حراشي يسكن في Alger وكان ينقام له 1500 حبيبي. واه ضرا زيد ميل كنا نتقاسموا انا وصاحبي. طيب يزيد 100، 1500. 1500. ما نقولوش لا. يعني كي تكون في ورقله عايش، انا رحت لورقله قعدت 5 شهور، تالي في يوم ياكل مشطه، مشطه فيها 15 15 حبه ويكوبلي معاها الترامادور. وفهد غادي نقول لك فهد، بالك ما عندكش les informations تاع صحاب الترامادور وصحاب لارطان، صحاب لارطان بزاف. خلينا في 30 حبه، حياة بدون ادمان. دقيق، على بالك بلي كلاويك، شوف تضربها 4 ايام، 5 ايام، تاكل كل يوم تاكل 30 حبه، يحبسوا كلاويك ينشفوا. خويا العزيز، على بالك باش خليني نحكي معاك خويا العزيز، راني في ال domaine هذا، ناكل لارطان، كنت ناكل السيرو، ناكل الحمراء، نضرب، اسمع اسمع، كنت ناكل بلاره بلاره تاع باش ندخلها في راسك مليح مليح. شفت يطيح الدواب، وش هو اللي قلت يطيحوا الدواب؟ وش هما البقري؟ وش هو؟ سميهم لي. شو les Voltaren. فاليوم. من خاطي. فاليوم. خاطيه، زيد زيد اللي طيح الدواب. المورفين. ياس. المورفين. ياس. هذه لازم واحد بكار اللي يعرفها شنفار. هيا حوس. المورفين normalement. كنت نضرب الكلونة، الكلونة، تعرف الكلونة؟ بلاره كلونة نضربها، فهمت؟ الكلونة تهزك وتخبطك كي البغل، البغل يطيحوا بها الدواب، راك فاهمني؟ وكنا باش تاكل وكنا نضربوا بلاره، بصح باش توصل كل ايام تضرب 30 حبه صاروخ 300 خويا، يحبسوك ليويك يصوتي، وما تقول لي والله تكون واش تكون. عشان فارس اسمعني. عندك في فؤادك انت، واش عندك؟ عندك machine تاع حديد. خاوتنا احنا راهو معانا طبيب لهنا، راهو شوف، معانا شوف. طبيب، علاش نعياو بزاف؟ شوف، 30 حبه، 30 حبه، 30 حبه، بالك تاكلها حبه خطره. غير زوج مشايط غير. عاودي عاودي، تاكلها خطره تطيح overdose. شوف، تاكلها في نهار تطيح overdose، 30 حبه تطيح overdose. لا لا. والله وتكون واش. لا لا والله. لا لا، ما يطيحش. ما طيحش overdose، ما ما يطيحش. طيحش. والله ما يطيح كاع. والله ما طيح. خاوتي. overdose. دقيقة معليش، دقيقة معليش معليش، ادير الحوار عماد. شوف زاكو، هذه تاع 30 حبه، راح ندير لك واحد التحليل. Bon، هذا التحليل ما قريت عليه ما والو، زعما sur base تاع ايه normal، معلومة basique، ماشي زعما إيه. كاين، bon، الصاروخ واش هو؟ بريغابالين ولا واش؟ Prégabaline، c'est un myorelaxant ثاني كيف كيف. Prégabaline، c'est un anti-épileptique de base. نيشان. ايه روح. صح، يبقى un médicament. كاين، شوف، deux possibilités، نجيلك بالعقل. La possibilité الاولى هي هذه تاع 30 حبه، capable يكون هذا البريغابالين ماشي vrai prégabaline، هذه possibilité de côté. صح، نفترضوا باللي هذه صح vrai prégabaline وراهم يشربوها، وصح كاينه منها، par exemple من يشرب 30 حبه وما صرا والو، هذه شغل كيف يقولوا، نقولوا بلي صح. Bizarre. كي كاينه منها، دقيقة تشوف. بصح زعما طير من راسك، ماشي من شرق. طير. اسمح. طير حدك. اسمح لي، اسمح لي فهد، اسمح لي. يبقى في الاخير un médicament، كل médicament وعنده des effets secondaires و élimination تاعو، كل traitement élimination تاعو. Par exemple، نعطي exemple. عماد، العب خفيف، العب خفيف يا صاحبي، رقدتنا. بالخف بالخف بالخف، دوك نوصل لك وين راك حاب انت. كاين par exemple paracétamol، كنت تشرب اكثر من 4 غرام، 4 غرام، 4 حبات، صرالك intoxication في ال foie. Exactement. علاه؟ Parce que le foie هو اللي يدير لها التحليل، يحللها، سمعتني؟ Par exemple هذا البريغابالين الا ما كانش عنده des effets secondaires، نقولوا par exemple يدير les tachycardies ولا في القلب، يقدر يوصل لهذا ال nombre تاع عباك كيش هي les effets secondaires تاعهم، تولي تشوف غاية، فهمت؟ شغل كي توصل بزاف تولي تشوف غاية، تلعب بك الارض، وحاجاك هو يخرج مع البول حاشاك. مالا élimination rénale، تسمى les effets secondaires، voilà، les effets secondaires تاع الخشين انه élimination rénale، معناها اكثر الحاجة الكبيرة اللي تقدر ديرها دير لك insuffisance rénale. لا يرحم لك، وصلت من كاع. ايه، insuffisance rénale راهي حاجة كبيره، لا لا. Bien sûr، bien sûr. زاكو زاكو، الله يبارك الله يبارك، زاكو راهم يتفرجوا فيك 3000. زاكو تبعني، الله يبارك في 3000، عندك واحد 1500، هذه 100% ياكلوا الصاروخ باش تكون في علمك. لا لا، ما تقدرش. خليني نكمل، خلي على قبلي، خلي على قبلي، خليهم على قبلي. عندك واحد 1500، ما قلتش كامل. كاع خاطيهم كاع الصاروخ هذا. خليني نكمل لك، دير لهم، اسمع، خليني نكمل حديثي برك. دير لهم هما يكتبوا، هم يعرفوا الصاروخ اكل. تبعني، شوف ما les commentaires، est-ce que يقدروا ولا ما يقدروش. هذا 30 حبه، راك فاهمني؟ انا واحد من الناس نقول non، ما كانش من 30 حبه، وشوف les commentaires خويا العزيز الغالي. زاكي ما عرفتش نهضر. جواوي. زاكو زاكو، شنفاره، اسمعني مليح شاني نهضر. صنفرة، انت دمك خفيف خويا، لا غالب، شي كنديروا ماشي مدمن انت، ماشي ما مدمن. تجيبش ما تجيبش. يا ولدي يا ولدي، كنت نضرب بالله راك كورونا، وش بيك بالله راك راكو تنافسوا شكون اللي مدمن. على خاطر احنا نهضروا باللي الشبيبة راهي واصله لك الحد. possible. لا لا، كذب. possible تاكل انت راك 30. تقول له بلي دمك خفيف ويقول لك لا لا، نضرب بالله. اسمعني اسمعني، نقول لك حاجة زاكو زاكو، هي انا دقيقة شو مختار. مختار. انت راك دقيقة تحط شو فيها زاكو دروك. مختار، دقيقة شو راني فاهمك. على مختار. حساب الدم، على حساب انت واش تستحمل. كاين اللي كلا ثلاث حبات تاع 300 ما فطنش، ما زادش كلاه، ما خرجش عليه. كان دمك خفيف. ياكلها، وكاين اللي لا، كاين اللي ياكل مشطه ياكلها normal تاع doubler. وكاين نهضروا على البريكا. كاش حاجة اسمها واحد دمه ثقيل وواحد دمه خفيف. لا، كاين عماد. انا حنا هضرها وسكت عماد، على بالك. انا شو نقولوا دمه ثقيل. خاوتنا خاوتنا، وشنو هذه دمه ثقيل ودمه خفيف؟ ما فهمتش هذه معلومة علمية ولا؟ كاين اللي يتحمل وكاين اللي ما. يهدر معاك طبيب، يهدر معاك طبيب، كيف دمه خفيف ودمه ثقيل؟ اسمعني زكي، صلوا على النبي، صلوا على النبي. هذا نيسو، هذا نيسو. التحمل اخوتي. مختار، دقيقة شو مختار. هذه باينة كاع، كاين اللي يشم غرام يطيح وكاين اللي يشم 20 غرام، هذه باينه، هذه زعما هذه من بدون نقاش. كاين اللي يشرب قرعه تاع شراب وكاين اللي يشرب صندوق ما يتحملش. نعطيك نسقسيك. فهد، ماشي دمه ثقيل دمه خفيف، كاين عفسه يحملها ال corps ديالك، عفسه ما يحملهاش. انا par exemple قلت كنت ناكل 30 حبه، مثلا كيف كارو شوية، عندي صحابي كيف مرود، عندي كيف كارو شوية نطيح. صحيتني. ما يقدرش corps تاعها، ما يقدرش الزطله، corps تاعها ما يقدرش الزطله. شايف؟ سمحوا لي، شو برك نسقسيك، نيسو ولا فهد، واحد. ياكلوا معايا. سقسيني سقسيني ايمن، سقسيني. العشية نشم زوج غرامات. سقسيني باش نعطيها لك بتفسير واحد اخر، سقسيني. واحد par exemple يشرب حبه ولا زوج ومن بعد ينتقل direct 30 حبه. صوالح صوالح مرض كينسي، قادر يدخل للسبيطار، قادر بزاف صوالح. تسمى هذه على حساب ال corps كيفاه يت adapte. هي قلت ما تاكلش من النهار الاول 30، كي تدمن بزاف طلعها. non، 4 سنين. اي voilà، تسمى ماشي حاجة واحد دمه ثقيل ولا، ça veut dire شغل ال corps راه بدا يت adapta مع هذيك la molécule. لا، بصح كاين اللي عماد فهمني، بصح كاين اللي من عندهم ما يقدرش يزيد، لو كان يزيد في la dose غادي يتكاوا direct. غادي نعطيك exemple حاجه، par exemple الناس اللي فيها la tension وكان ياكلوا غير شوية السكر، وكان ياكلوا شوية ملح تطلع لهم la tension نيشان. bon، هذاك اللي عندهم السكر. انا نحاول نهضر مع الطبيب، انا نحاول نحكي مع الطبيب. الطبيب نسقسي، ربي يحفظك، شوف لي مليح الشيخ، هذه حبه الصاروخ كي ياكلها بالنيلو، حط حبه الصاروخ في الماء، واش يصرى لها؟ تنفخ، راك فاهم؟ إيه؟ تحط حبه الصاروخ في الماء، واش يصرى لحبه الصاروخ؟ تنفخ، النيلو تاعها يتبوط. imaginez كون تحط 30 حبه صاروخ في الماء، على بالك تولي قد البار. شنفاره، دقيقه، شنفاره. عادي عادي. هو قال لك، هو كيما نيسو وفهد، قال لك في الاول يضرب كلي ياكل، يضرب 10 على ضرب على ضربه، 10 direct. يا ولدي تاكل 10 10 مع على ضربه، على بالك، شوف لي مليح، ياكل ربعه خمسة على ضربه، راني معاك. تاكل 10 حبات كوباز، 10 حبات صاروخ ديرهم في الماء، على بالك كيفاه يتنفخ؟ يتنفخوا، تجي مصران وهو منفوخ، يزيد شويه، راك فاهمني؟ يعني يزيد ساعتين، يزيد يضرب 10، يزيد، واش يصرى لهم؟ يعاودوا يتنفخوا في وسط. وضح لها. شنفاره خويا، داك بيت الغربة. بيدو تاع ما، est-ce que l'estomac تاعنا حنا بيدو تاع ما، ها هذه هذه. لا معليش، كي كي تاكلها، معليش معليش، انت باش تشربها؟ بالماء. بالماء، voilà. المهم الماء كي كيسها الماء، خليني نحكي صاحبي، كي كيسها الماء تستنفخ ولا ما تنفخش؟ ما تنفخ. ماشي direct تنفخ، لازم تريح في الماء باش تنفخ. تنتقب. كيسها بالماء، باك توشي هكذا بالماء تبور. تنتقب تنتقب، ما تنفخش خويا، تنتقب. بيت هبلنا خويا، بندير الكاميرا نشعل لك، نحط لك حبه. ماشي الاحمر والابيض هذاك. ما تحط ما والو، خاطيني ذاك الشيء خويا، ما. شوف خويا، شوف. شوف خويا، غير نوضح لخويا، راني تعاملت مع هاد الناس بزاف، خاصة المناطق الجنوبيه. باش تقول ما كانش، اقسم بالله وقسما بالله كانوا يعالجوا معايا ناس في مصحه في سيدي شحمي، اقسم بالله. وراه دكتور راه معنا عماد، يا عماد خويا، رب حبات 100 تاع روزينو تاع شاورا، رب حبات 100. انا عطاوني حبه يومين يومين ما نطش وياكلوهم قدامي، خاطر الطبيب هو اللي يوكلهم منه، يوكلوك الصباح ونص نهار وفي الليل، ياكل قدامي. كون ما ياكلهمش قدامي وهاكا تفوت في الكاشوش، اقسم بالله ما يرقدوها. اما انا كي يقول لي مختار نضرب 40 حبه ما نامنهش، بصح كي نشوفه يضرب 4 حبات تاع روزين وما يرقدش يخلعني، نقول انت بنادم. اقسم بالله يا اخوتي الا تعاملت مع ناس جيرات مدامات فهد فهد فهد. نعرف، انا نعرف مختار، انا نعرف كاين ناس مدامات يدرك خويا، بالغربال، الشبيبة راه ضايعه. ياكلوا نص. طلعنا باش نهضروا ماشي على زعما حنا مرنكين، بينا نهضروا لدرجة الخطوره. قال لك شنفاره، قال لك شنفاره، قال لك غادي نعطوا ال commentaire، نعطوا المتفرجين يشاركونا هذا الراي. انا نشوف باللي حبه تاع 300 بيكر ولا par rapport لل doublé تساوي نص، يعني اللي ياكل مشطه تاع doublé ياكل زوج مشاطي 30 حبه تاع ميلانو. تتفقوا معنا خوتي ولا ما تتفقوش؟ اللي راكم معنا. Le corps تاعنا il s'adapte، زعما le corps تاعنا الا عطيت له le temps، زعما وليت تشرب حبه ومن بعد زوج ومن بعد ثلاثه، صح، بصح باش تضرب direct، اي progressivement، راني معاك، capable تصير. لا، progressivement عماد، progressivement. scientifiquement capable، جاي من لا. تضرب ماشي 20 حبه ولا impossible، voilà. هذيك les commentaires كاع كاينه، كاع كاينه. même عماد عماد عماد، même progressivement، عماد عماد عماد، même progressivement ما راحش يكونوا كاينين des effets secondaires، ما كاش. كاين ما bien sûr. كلاوي صالك حجر في كلاوي، كما انا حجر في كلاوي. يبقى في الاخير يبقى un médicament، le médicament هذاك معناها الا كان عنده الضر تاعو برك في les reins ما راح يدير له. هي شفاره على les commentaires هاودو كاع صح. اسمع اسمع، شوف لي مليح، شوف لي مليح، معليش معليش، نقول لك. هاودو les commentaires كاع. خليني نحكي يا خويا، خلينا نحكيو بالواحد، انا مقبل وانا ساكت. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. خلونا سيدي يهضر l'équipe دقيقه، خلونا شمسو يهضر دقيقه. زاكو، هادو اللي ياكلوا 30 حبه كيما هم يدو يقولوا زعما ياكل زوج ومن بعد يزيد يزيد يزيد. نفهمك عفسه، كاين من داك الصاروخ كي يدخل زعما الحومه اللي ياكل فيها هذا السيد اللي يقول لك ياكل 30 حبه. راك تسمع زاكو؟ يعني معك حبيبي، اني معك. من داك يدخلوا كراطن صاروخ، زعما يدخلوا اربعة كراطن صاروخ، صاروخ الصح صاروخ، في وسط الاربعة كراطن هذوك يدخلوا ثلاث كراطن مسكانيين، فهمت؟ ايه، زعما حاب تقول بلي ماشي صاروخ صاروخ، حبيت تقول هكذا. ماشي زعما صاروخ، ياكل 30 حبه صاروخ قلبه. ما عندناش المسكاني في اوروبا صاحبي، 30 هذيك اللي بزاف. خليني فاد فاد يا فاد، ما تردش روحك زعما طير وكاع. لا، هذه نهضر معاك، انا كنت اسمعني، صلوا على النبي، صلوا على النبي. انا قبل ما تجوا كي كنا نهضروا انا وزكي، خليني نهضر معاك، غادي يفهم غير حاجه. partout كاين المسكاني، يعني نهضر معاك يا فهد. اسمعني خويا، اسمعني. راك تهضر مع واحد، اسمع. اسمعني خويا دقيقه، غادي يفهم حاجة دقيقة خويا، غادي يفهم حاجة ونروح، لاخاطش انتم ماشي تاع نقاش، غادي يفهم حاجة ونروح. لا لا فهد، انا قصاري. فاهم غير حاجة زاكو، حنا كي هضرنا وكنت درت ال live وانا طلعت معاك، حنا نهضروا على الخطورة تاع هاد الصوالح في المجتمع. إيه، انا كي هضرت فهد فهد، ما نقدروش نتحكموا في الحوار، الحديث يجر بعضه، sujet يجيب sujet. واني فاهم. قصارين حنا. فهمني زاكو، فهمني. انا دروك دير الحاجة مادام هدرتها، انا دير الحاجة مادام هدرتها، يا انا كاين اكثر مني، قسما بربي ورانا في رمضان، لكن اكثر مني، نقسم لك بربي، قسما بالله وقسما بالله وقسما بالله لا اكثر مني، ونجيب لك ناس اكثر منك. زعما تحبي تقول واش وضح؟ يضربوا بواطه ويزيدوا معاها الروش، يكموا الغبرة، يديروا زاكي زاكي. يديروا صوره كاع ما كانش تما، هذه الصورة كاع كي والو. سيد داوي في ال centre يا اخو، كان ياكل 20 حبه. ايه، انا عنده، انا كلامه عنده مصداقية عندي. زاكو سقسي لي، زاكو سقسي لي برك، هذا اللي ياكل 30 حبه est-ce que راه يصوم في رمضان ولا ماهوش؟ عندها عام. خلاص حبس، هو اقلع. وكنت تصوم رمضان ولا ما كنتش تصوم رمضان normal. ما كانش منها، ممكن تاع 30 حبه، ممكن تاع 30 حبه يدخلك الخومه، ما تقدرش ما تحبسش. على بالك بلي العرقه تاعها تاع 30 حبه اللي تحكي لي. لا لا لا، اسمح على لي. بالك باش تولي كلمة هبول ترجف، مستحيل. انا 30 هذا حبه. نقاش ولا دبزه؟ يا نسي ولا فهد، بغيت يا زكو. bien فاهم، نقاش باب. زكو. oui. خليني شوف. نهضر يا خو، علاش كو درت لي الميت وقطعت لي؟ ايه، كان يهدر السيد، هدرت هدرتك والسيد كان يرد لك. ما لا. حبيتش لا. تحبس. كوبيت لي direct. ماشي الميت. يبدأ. زاكو هاد. لا لا. خليني لا. نفهمك لا. حاجه، راك تهضر مع واحد راك تهضر مع واحد مرحي. خليني نقول لك هذا فات راه يديري بك، هذا فات كانوا يطبعوا له المسكاني. خليك من فهد، خليك من فهد، هضر على الفكره. شو نهضر لك على الفكره. ما تسميش العباد. partout الفكرة اللي هذه هي اللي هضر على اللي ياكل 30 والكاين ما كاش، ما تسمي لا الفكرة فهد اللي لا أسد ياكل لا واحد 30 partout يدخل المسكاني، يسربوا لهم الكرتونه الاولى، يسربوا المليح، اي حومه في فرنسا، في الجزائر. ثم انت تبيع خويا، انت تبيع. ما نبيعش انا، الحمد لله انا بخير عليا. اسمع يا ما تدخلش البيع، انا الحمد لله بخير عليا، بصح partout مجوز نعرف، درتهم كاع، انا كنت ندير كلش، كانوا يعيطوا لي الوحش، بصح ما ناكلش 30 حبه. هو اصطاد الوحش. اسمع اسمع، ما ناكل تاكل 30 حبه تكذب انت، ما كاش كاع منها. اسمح لنا هو يحكي، خليه هو يحكي، احكي يا صاحبي. والله ما تاكل، خليني نهضر لك، خليني نهضر معاك زاكو. زاكو زاكو. وحش كريبا. والله يا زاكو، والله ماني نزيد عليك كلمه، شو كنت ناكل حمراء، ناكل مع الارطان، نشرب الشراب، ناكل صاروخ. طلع الغول تاع مسلسل براني، طلع الغول تاع مسلسل. والله ما تاكل 30 حبه صاروخ، نحط لك. كنت تاكل مسكاني صح، المسكاني يعني معاك، المسكاني تاكلهم، بصح يا شمسو، تقول لي شمسو. تاكل 30 حبه صاروخ تاع الصح، والله ما تاكلهم. يا شمسو. والله. انا اسمح لي برك نسقسيك، la source par exemple، واحد consommateur كيفاش زعما يروح يشري من عند واحد، هذيك la source تاع الصاروخ هذاك كيفاش، منين يجي؟ اصبر. زعما- نفهمك، شوف شوف، المسكاني دوك نفهمك زعما. لا لا، فهمني. زعما la source الحومه هذه est-ce que صح زعما. وعارفين باللي جاي من ال pharmacie ولا؟ يا ودي la source تاع الصح ما تجيش من ال pharmacie، خلاص. تجي من التهريب. capable كيما راك تقول capable، mais يا اسمع، يجي واش من الصاروخ، هاي واش من الصاروخ يجي من لا. ال pharmacie. والراجل قال لك في اوروبا ما كاش المسكاني. ما هذا. كاين يا جو، اسمع، وين ما كاش المسكاني في اوروبا؟ هادي خويا انا راسي pharmacie. وين؟ انا نهضر معاك انت خلاك. راسي pharmacie، ما انت كذاب خويا. معنيش فاهم. انا عشت في l'Europe، عشت في اسبانيا، عشت يا خويا انت كذاب، راك طالع، انا سموني الوحش، سموني الغورك، حسب انا في المسلسل تاع البراني. ما انت راك تكذب فهد يا خو، ما خليتنيش نهضر، راك تكذب. لا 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 لا، خاف، شمسو شمسو شمسو. يا خو راه ما كاش خلونا من منها الهضرة زاكو يا الزايدة خو. هذه خاوتي، رانا قصارين غير بالقدر l'équipe. زكي زكي، تاك في البلاد عايش يجيك الوحش، انا اوماني في اوروبا راني نهضر هكا. لا لا لا، لان قلت له كنت هو وقت الوحش. قلت له وقت كنت، لا، قلت له وقت كنت، اسمع، قلت اسمعني اسمعني، ما تبداش تبدل في الهضره. قلت له وقت كنت، كي كنت نعمر راسي كانوا الناس كي يشوفوني يبدلوا طريق، كي كنت نعمر راسي، بصح ما كنتش ناكل 30 حبه. كنت تاكلهم كاع. كنت ناكل 30 حبه، ما تقدرش تاكل 30 حبه، تموت، تقدر. يا شمسو، والله غير تقدر يا اخو، ما نقولكش على هضره، بصح توارفها غير normal. يا خو يا خو يا صاحبي. يا سيدي يا سيدي، راك تاكل 30 حبه، ما عليناش، خلونا نتلاقى، خلونا الطريق نهضروا. راك تاكل 30 حبه، يعني راك انت هو بوبعيره، بوبعيره، تاكل 30 حبه. خوتي خوتي. وتاكل 30 حبه كل يوم. خاوتي خاوتي خاوتي، انا اللي نمد كلمة اللي نديرو. وكاين اكثر من كامل هما ياكلوا ب drogue dure بكلش. اهدر شنفار، اهدر حبيبي، شنفار اهدر حبيبي. ربي يحفظك، شوف لي مليح يا سيدي، راك بوبعيره تاكل 30 حبه، انت راك جمل، راك فاهمني؟ بصح ما حبيتش تدخلوا في راسي، في رمضان كيفاش تصوم؟ اللي ياكل على بالك بلي manque تاع 30 حبه مش normal، روح اللي ياكل خمس حبات برك ولا ثلاث حبات، على بالك بلي كي ما ياكلش ويولي كي المهبول، يلقى vase يبيعو، يلقى قشو يبيعو، صباطو يبيعو، يلقاها في طريقه يبيعها. انت بن عمي كل يوم تاكل 30 حبه، واش تكون؟ واش تكون عندك 30 حبه صاروخ؟ واللي قال كل يوم، شكون؟ خليني نحكي خويا، انت اللي تقول كل يوم. ما قلتش كل يوم، انا قلت 30 حبه كلينا، 30 حبه، ما قلتش كل يوم. لا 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 لا، نيسو قال لك مده شهر ونص. شهر ونص. شهر ونص زعما، ماشي شهر ونص، شهر ونص. لا لا، قال كل يوم، لا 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 لا، هضرنا على فكرة كل يوم. مده شهر ونص. قلنا منين يجي كل يوم مليون و300، فهد فهد. لا تجي مليون و300، كنت تعمر راسك على غبرة غالية على صاروخ، السير غبرة. فهد فهد، هضرنا على كلمة كل يوم فهد. غرام. هضرنا على كلمة كل يوم. واسمعني كل يوم في التعمار. خليني نكمل حديثي، خليني كل يوم في التعمار ما تغبنوش. manque زاكو manque تاع 30. شوف الصاروخ النهار الاول démarrer بيه، كي démarrer الصاروخ تجيك نشوه تاع غاصب وطير ومنا ومنا، ومن بعد طور شي واش يدير لك؟ يقلب لك العكس تاع l'avance هذيك، يقلب لك retard رقيت وظل في الدار راقد، راك فاهمني؟ ومن بعد هذه 30 حبه واعر ال manque تاعها، باش تنوض من بلاصتك برك، باش تنوض من بلاصتك لازم تكون قدامك، كون ما تكونش قدامك ما تنوضش. وينك يا في رمضان تصوم رمضان عندك، سقسي الناس اللي تاكل، قول لهم ال manque تاعها كي ما ياكلش واش يصرى له. شنفارة. تحوس في رمضان ما تاكلش. ما نجاوبك. يا ولدي ما لقيت ما انا اسمع، انا ما نحبش واحد، انا ما نحبش الكذب، انا اللي هابط، اقسم بالله غير تكذب وتخرط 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 وتخرط. هيا السلام عليكم زاكو، انت الله اللي في روحكم خاوتي الاعزاز، وصحة سحوركم وجمعه مباركة، وربي يعفو على الشعب الجزائري وكل. امين. المهم خوتي ربي يحفظكم. زاكو انا بغيت غير نقول كلمة قبل ما نهود. خوتي اللي راكم هنا، اللي راه بعيد يقعد بعيد نهار العيد، خطوكم. اللي راه محبس غير كمل فيها، puisque manque تاع حبه ولا manque تاع 30 حبه ينتعد manque. الله يحفظ لك ذاك الفم مختار. الله غالب الشعب راه يهدر باش يهدر، ما على بالهم ولا حنا باين مدو conseil. هذا حاسب manque تاع 30 حبه زعما واعر على manque تاع حبه. لا manque تاع حبه ولا manque تاع ثلاثة. وراه غالب اللي حمار حمار، انا غالب. ها المهم خوتي ربي يحفظكم وتهلونا في رواحكم وليلة سعيدة. زاكو ربي يحفظك خويا. انا هذاك هو، نحبس ال live خوتي، السلام عليكم.